توا نكتبوا في ال navigateur storyjumper.com. قلنا لهنا teachers هنا باش تشوف فيديو كيفاش نجم تعمل تكسبلوتي تستعمل StoryJumper في with Google Classroom. فما ال possibilité هذه، نجم تعمل طلة لهنا. Sinon قلنا library فيها des projets déjà حاضرين. عندك هنا classé par catégorie، نجم تعمل طلة على الواحد، تشوف هنا les vues، les j'aime لهنا محطوطين. عندك les options تنجم تكتشفهم وانت تشوف في les stories اللي déjà حاضرين. Press و blog، هنا help طبيعة مشي يعاونك، help، author guide، teacher guide، هذوما. Blog، normalement les blogs تلقى فيها على home learning guide، نجم تعمل عليها طلة. هذيا بالنسبة لنا احنا. شوفوا prices يمكن كيف free online، يعني هنا كيف تحب تعمل publication تاع ال book نتاعك يولي ينجموا يشوفوه معناها en ligne، اما c'est payant. هاك تشوف بالفلوس، paperback book قداش سومها وكذا كذا. Donc عندك hard cover book، كل حاجة بسومها. احنا باش نمشيو لل mode normal. Alors عندك login بالطبيعة اذا كان انت عامله compte، وعندك sign up اذا كان باش تعمل un nouveau compte. باهي، ال sign up تنجم تمشي sign in with Google account ولا login with Facebook account، والا لهنا اذا كان already عندك an account تدخل لهنا login وترجع كالعاده. ندخل مثلا لل sign in with Google. به هنا دخلت بال compte هذايا ودخلت بال compte هذايا، فما deux modes هما. ماذا بيا نبدا compte نتاع حد اخر ماهوش نتاعي باش نراو la différence. به ال compte هذايا باش نوريكم شنو، من بعد نرجع ناخذ compte اخر معناتها ندخل به à zéro. OK، voilà، هذا ال compte اللي déjà اني خدمته. Bon، هنا ال compte اللي خدمته خدمت به هذايا، بديت به نخدم به avec Google Classroom. اش معناتها؟ احنا ديما l'objectif نتاعنا مش احنا نستعملو de façon personnelle هكا، mais نستعملو زاده مع تلامذتنا. Donc فما قداش من mode d'accès والا de contact، prise de contact مع التلامذه. يا اما تدخل من الاول en mode importation، معناها les classes نتاعك يكونوا importées من Google Classroom، والا يكون juste l'accès لل classe ب mot de passe، وهي اسهل، نشوفوها من بعد من compte اخر، خاطر كيف جربت كيما قلت لكم بكري عندي 3 modes. عندي يا اما من غير حكاية ال classe ولا les élèves، juste باش تعمل édition وكهو، والا accès لل classe بال Google Classroom، والا accès لل classe direct بال mot de passe. وهو الاغلبية l'accès direct بال mot de passe هو اللي اسهل واحد و pratique، معناها نبعدوا من مشكل انك يكون عندك Google Classroom وكذا. Bon، ما نعرفش ال book نتاعي فين حطيته، student book، هذايا ال partie. مش لهنا توا احنا دخلنا ما يسالش نشوفوا l'interface شنو فيها. فيها ال student books. Donc اول حاجة هذه ال classe نتاعي، هذه ال profile نتاعي. لحظه، هذوما les classes اللي عندي، my classes، هذوما les classes اللي عملتهم création. باش ندخل مثلا smart class، smart class عندي لهنا la possibilité باش نشوف les books، student books اللي خدمتهم وال people اللي يخدموا معايا. باهي، باش نشوفوا student books هما شنو. Template books، عندي create template book، group books، وهذايا individual books. Alors باش نفهموا ال principe général، donc عندي partie وين نعمل ال groupe، معناتها un book travail de groupe، يعني en groupe يخدموا بعضهم، collaborateur، collaboration، والا book individuel نخدم وحدي، والا individual books هذوما التلامذه، هذوما دخلوا as pupils لهنا، امبورتيتهم من Google Classroom، تنشوفوها من بعد كيفاش تمشي الحكاية. وهنا عندي la possibilité juste لنا توا قاعدة نوري فيكم في l'interface راهو، من بعد باش نمشي لكم بشوية بشوية. هنا عملت add teacher plus، نعمل add teacher، نحط ال mail هنا، invite، بعثت invitation لهند. déjà حطيت لها ال mail نتاعها، لو كان تدخل لل compte نتاعها تلقاه. Add students هنا، puisque انا اخترت اني نخدم بال Google Classroom directement لهنا في ال compte هذايا، مش ما يطلع لي كان l'importation من Google Classroom students. وبالطريقه هذه كيف نوصل لهنا؟ نعمل next step. Voilà، لهنا نكليكي على ال import from Google Classroom، يمشي لل classe اللي عندي انا حاله لهنا، ال compte computing online، ال classe في Google Classroom اللي اسمها computing online courses اللي خدمنا بها المرة الاخرى وقتها. لهنا juste كيف نعمل import مش يجبد لي هو systématiquement les élèves اللي موجودين في ال classe هذيك، واللي هما عندي انا مهدي ونجوى، وقتها خدمنا بهم الزوز، يطلع لي بال mail نتاعهم وكل شيء. و en même temps انا كي عملت l'importation، مهدي مشى يلقى عنده mail invitation لل classe لل StoryJumper لهنا، ونجوى زاد كيف كيف، معناها مشى يلقاو روحهم adhérés لل interface هذه. Add teacher هنا كي نبداو نخدمو des profs en collaboration، نجم يكون معنا un prof في ال classe هذه. تو باش نشوفوا كيفاش نعمل book. ساعة خلينا نشوفوا les possibilités نتاع l'interface، وتنرجعوا من بعد على les possibilités نتاع كيفاش نبعث لتلامذتي وكيفاش نجري ال classe هذاك. كالعادة كيف نجربوا مع بعضنا ونعملوا exemple نفهموها déjà خير، معناها حتى ال présentation هذه ما تكونش كافيه 100% باش تفهموا كل شيء. وهذا ال book الاولاني اللي عملته. بالطبيعة ال possibilité نتاع l'enregistrement sonore هذه ماهيش obligation، c'est une possibilité alternative، معناها c'est un choix. هذه ال page d'accueil والا ال couverture، page de couverture. عندي لهنا déjà من الاول عندي la possibilité باش نعمل edit ولا نحط comment. تنجم تدخل انت لهنا تحطي comment اللي يعجبك ما عجبكش، عندك remarque كذا، ولا share، تعمل share directement يمشي يهزني، يا اما share with family and friends from Facebook account ولا Twitter account ولا by mail. نجم نعمل copy share link، ناخذ ال link هذايا ونبعثه كما بعثته لكم انا بال Messenger، والا نحطه فين نحب انا في l'interface اللي تساعد. Donc هذايا في ال partage. نرجع باش نتفرج d'abord على ال book. Donc ال principe انه عندك كيف الكتاب يتحل، وعندك les feuilles كيما هكا، تنجم تورقهم من الفوق ولا من اللوطه، c'est un choix، ماهيش معناها les deux possibilités. هنا اخترت معناها des photos حسب ال thème اللي حاشي بيه. لاحظوا لهنا فما des photos خديتهم من الانترنت، هذوما كل من الانترنت. Les arrière-plans فما اللي خليت من غير arrière-plan، فما arrière-plan خديته من StoryJumper. هذوم des personnages خديتهم من StoryJumper حاضرين. Donc عندي la possibilité باش نزيد من عندي والا ناخذ نستعمل les outils اللي في StoryJumper. بالطبيعة لهنا avec toujours la possibilité اني نزيد à chaque fois un enregistrement sonore في page من les pages. نجم ندخل نعرفش عملت واحدة، ما نعرفش تعديت ولا انا ظهري فسختها، بديت باش ما تلهيتش زاده باش نكمل، انا في بالي باش نسجلها ما كملتش سجلتهم الكل. Donc مش نعمل edit توا. الحاجة الباهيه ان ال book نتاعي ما وقفش غادي، à chaque fois نحب نعمل modification عندي la possibilité. شوفوا directement puisque انا نخدم بال Google Classroom، يقول لي add a classmate to collaborate on this book. يعني اذا كان نحب نرد ال book نتاعي un projet de collaboration ما بين les élèves نتاعي، puisque déjà انا عملت invitation les élèves. Donc لهنا il suffit باش نكتب الاسم نتاع ال classmate علي، مثلا نجوى déjà دخلت معايا، باش نحط مهدي، هذوما اللي déjà انفيتيتهم. Bon ما عنديش اسم اخر، باش نحط مثلا هندا. هندا elle n'est pas élève عندي في ال classe. هذيك يعني. Donc ما يطلعهاليش، il reconnaît pas. Les collaborateurs، في الاول كنت اني نخدم فيه ال book وحدي. لهنا كنت نجم نعمل معناتها annuler، ما نحط حتى واحد يدخل معايا en collaboration. نجم هذه ما نقبلهاش، ونجم à tout moment، حتى اذا كان ما قبلتش في الاول، à tout moment نجم نعمل collaborate ونعاود لهنا نرجع كيف كيف. Donc la collaboration نتحكم فيها كيف ما نحب. Donc هذايا مهدي متيرة، هنا باش نقول ريموف مهدي متيرة from this book. اذا كان ما عادش نحبه يدخل معايا en collaboration، نجم نعمل، باش نشوف شكون دخل. فدو. Donc نجم نعمل هنا ريموف مهدي متيرة from this book، خاطر ما عادش حاجتي باش شكون يعمل معايا collaboration في ال book هذايا، انا عملته للهدف معين. Donc نجم هنا نزيد ونقص كيف ما نحب، و à chaque fois نحب نرجعهم les collaborateurs نجم نرجعهم à tout moment. واضح؟ واي modification بالطبيعه نعملها لهنا يقول لي save and exit pour donc prendre en charge les modifications. نرجعوا توا لل interface. Donc هذه هي ال interface. شوفوا لهنا le choix نتاع l'arrière-plan، le choix نتاع ال photo، le choix نتاع ال texte. عندي لهنا في StoryJumper عندي photos، يعطيني هذوما les photos اللي اخترتهم انا من الانترنت، زدتهم زياده، add your photos هذه، والا باش نعمل هذه add your photos ناخذها من معناتها من les téléchargements اللي نعمل فيهم. Sinon اذا كان نحب ناخذ des personnages من StoryJumper، عندي props لهنا، design characters. هنا نجم ندخل يعطيني design نتاع caractère معين، نجم ناخذ ال caractère هذايا ونغير له في ال mouth، في ال eyebrows، glasses، نجم نردها لابسه مرايات، clothes button، هي لابسه jupe نرجعها لابسه بنطلون، clothes نجم نتصرف فيهم. Donc هذه حاجه مزيانه برشا تعجبهم التلامذه، فازات كيما هكا. وتنجم انت اذا كان ال module نتاعك تخدم فيه في الصيف تلبسهم صيف، اذا كان ال module نتاعك في الشتاء شتاء et cetera. وانا ما نحبش نبدل ال book نتاعي لا محاله. Donc باش نخرج من هذايا ونمشي نعمل book جديد، save and exit، باش ما نفسدوش نبقاش نعاود فيه. Voilà باش نمشي لل home. Voilà لهنا باش نخدم في ال classe هذيا toujours student books. اي لهنا باش نختار نعمل create group book، والا لهنا معناتها ال choix اللي نحب به. هنا شوفوا اش معناتها بالله، خلينا نشوفوا les choix هذوما. Student can easily copy your template book and insert their own content. يعني لهنا نجم كيف نختار template books ينجم les élèves يدخلوا معايا في ال modification. Voilà هنا multiple students can collaborate on the same group book at the same time. يعني هنا إذا كان عندي قداش من book نجموا برشا تلامذة يخدموا فرد وقت مع بعضهم. باش نعمل template book. Alors في template book يعطيني blank ولا all about me ولا ABS of معناتها example module حاضر. نجم نستعملهم هذوما كان تحبوا نعمل عليهم طلع. هذه مثلا اللي يخدم بال lettres alphabétiques مزيانه برشا. هي déjà بديت نخدم عليها انا في ال principe. Donc A شنيا، B شنيا، ما هو انا بدلت فيه هذايا المحاله. Voilà is for، تحط لهنا mot vocabulaire بالنسبه للي قريو مثلا les premières classes نتاع ال français يساعدهم برشا. Donc انا باش نعمل edit. Voilà هذا ال caractère اللي انا اخترته حبيت نخدم به. Donc ال caractère هذايا عندي لهنا liste نتاع caractère، design character، more props، نمشي more props. منين ناخذهم les caractères هذوما؟ ناخذهم عندي كيما في Scratch اللي عملوا معايا formation في Scratch، sinon ان شاء الله bientôt نعملوها. يعطيك bibliothèque نتاع تصاور selon le thème Halloween، عندك قدس معناها نتاع تصاور هالوين على ال thème هذاك. People. Donc في people هنا تاخذ ال people اللي تحب عليها، ال personnage اللي تحب عليه، وبعد كيما كنا نشوفوا توا تدخل تبدل les cheveux، le costume، les détails. عندك قداش من possibilité. Donc clothes، برشا حاجات، animals، home، food، كل شيء، nature، transportation. Voilà، هذوما juste pour voir ال character هذايا اللي نجبتو، معناتها كيفاش نجم نتحصل عليه. و à chaque fois نجم عندي لهنا edit، ندخل نغير ال hair لهنا، ما عجبتنيش la coupe، نجم نغيرها هكا، نجم نغيرها هكا على حسب ال thème نتاعي. شنو هي clothes button؟ نرجعها بالبونطالون بكري خاطر دخلت فيه الاخر، باش نرجعها بال style اللي بديت فيه بكري. Shoes، voilà، نزيدوها glasses، اي لي skin، facial، glasses، نزيدوها glasses. Voilà، finished. لا هاي لهنا طلعت لي لنا، juste نكليكي عليها تطلع لي directement لهنا. شوفوا ال qualité d'image راهي ما تتاثرش بالكل. هذه اذا كان ما عادش حاجتي بها juste نعملها suppression، ولا عندي personnage اخر لهنا. بالطبيعة باش ندخل نشوف les pages اللي عندي لهنا ABC. شوف هو شنو كاتب لي، هو كاتبها لي هو من عنده ال B هذه. B is for I also like bananas especially with my cereal in the morning، etc. Donc هو عاطيني lettre B مثلا شنو نجم نكتب معاها، ويعطيني la main باش نحط معاها تصويره. Alors لهنا انا دخلت ال A ونعرف troisième année français مثلا نقراو على اميلي، قلت A comme Amélie، رديتها درس français، و Amélie c'est une élève كذا كذا كذا. B باش تولي حاجة اخرى، تمشي لهنا وتبدل اش تحب انت تبدل. معناتها نجم نحط فيها شنو هو حط banana، نحطو banana، هاي banana، نحط الفوتو لهنا. هذه photo، clique لهنا باش نجيب photo directe من الجاليري اللي عندي، اعطيني possibilité لهنا. Donc انا جبت ال banana هذيا، نجم مع الفوتو نجم نختار لهنا scène. Donc عندي انا في les options فوق عندي texte، props يعني ال personnage، scenes يعني les scènes، و photo اللي انا باش نجيبهم من الانترنت من عندي، معناتها نعمل download ونجيبهم. Donc نختار لهنا في ال scène شنو هي la scène اللي تمشي مع ال sujet نتاعي. Donc نجم نخليها none، no scene، ونجم ناخذها بال scène text background كيما هي اميلي معمولة هذيك، والا ناخذ couleur اخر اذا كان نحب. Donc نجم كل page نحط لها background différent. نجم je vais faire n'importe quoi juste باش تشوفوا les variétés اللي موجودين وكا هاو تكتشفوا معايا. More scenes كيف كيف عندك هالوين، يعني عطاك هو des personnages تابعين شو اسمه ال module Halloween، وعطاك les arrière-plans زادا كيف كيف qui vont avec le même thème. Land، sea، sky، space، town، indoors، patterns. Donc عندك choix كبير برشا، variété كبيرة برشا، avec toujours la possibilité انك تاخذ من اللي عندك مسجل في ال ordinateur. وعندك لهنا la possibilité باش تاخذ des écrans unis simples، معناها avec une couleur unie simple كيما تحب انت. هذا un choix vraiment نتاع créativité كبيرة كبيرة على الاخر. هو كما قلنا بكري عطيني لهنا les textes حاضرين، مشيت بديت نفسخ فيهم وما كملتش. Donc لهنا باش تولي تكتب انت تكمل عليه. هذا projet خديناه حاضر على فكرة، يعني هو déjà هذا موجه تحسوا. انا مانيش نخدم في ال ABC. ما نعرفش هذا هو ال book، لا create template book. نمشي لهذا مثلا، هذايا باش يعطيني زعما نتاع présentation. هذه تجي تحفونا في ال début d'année، مزيانه على الاخر. زعما انت باش تقدم هذه، يستعملوها تاع شنو؟ يستعملوها لك اللي يبداو des amis، كيما نتاع ال correspondance نتاع قبل، انت شكونك ومانا بلاد وكذا كذا، تبداو تتعرفوا على بعض. هذه ال page الاولانيه، all about we international collaboration. شفتها؟ Donc هنا شنو باش يقول لي؟ This collaborate book is to be completed by two students who come from different cultures. Donc كيما الاصدقاء بالمراسله هكوما نتاع قبل، فهمت؟ هذا الاول باش يكتب اسمه ولقبه وتصويرته، والاخر كيف كيف. My favorite food، كل واحد باش يكتب ال favorite food نتاعو. My favorites music و movie show، TV shows و games etc. Sports، كل واحد فيهم شنو. School. هذا تنجموا تستغلوه في ال classe، تخدموهم par binôme، تخليهم صحاب اول العام يتعلموا بعض، يتعرفوا على بعضهم. Déjà ظهر لي في l'anglais عندكم حاجة كي من هكا. اسمع. اول عام هكا، voilà. تنجم انت déjà من ال beginning تعطيهم ال lien تاع الواحد، وفي عوض ورقه، كل ورقة هذيك احنا informatique ما عادش نخدموا بها، ça y est، ما عادش نستعرفوا بها في الورقة تاع اول العام، ولينا directement نتعداو لل technologies هذوما نستعملوهم باش يبدا ثم interactivité وباش يدخلوا dans le bain تلامذة طول طول. Bon، احنا عندنا l'ordinateur في ال classe حاضر لا محاله، mais هما عندهم تليفونات. على كل حال انت ال document تنجم تعطيه لهم هدايا وتقول لهم تنجموا تتعمروا فيه اساميكم وكذا كذا، à vous de voir. باهي، نرجع وين باش نرجع؟ نشوف الموديل اخر، all about me، customize this template، student can share fact about themselves. هذا يمشي يعرف بروحه. هذه اذا كانك انت ب classe Google Classroom. Bon، من الاول ما تنجمش تكون عندك Google Classroom، ما تنجمش تكون عندك ال classe مسجله، c'est sûr. To review the basics، donc ديما يعطيك هنا watch tutorial، عندك كيفاش des vidéos ينجموا يعاونوك باش كيفاش تستعمل هذايا. التلميذ باش يقدم روحه وحده. بكري classmate، يا ربي كيش تتسمى هي entre les pays، les amis entre les pays، شو تسمى؟ Pen pals. اه، pen friends، pen friends، هكا ولا؟ Pen pals. Pals. Pals، pen. اي، PAL تتكتب ولا pen friends. انا عارفه pen friends، اي اي. Donc هو all about him، واش يحكي؟ Birthday و birthday place و my home، my family، my favorite sports. هذه الورقة اللي نعمروها كما قلنا احنا. ان شاء الله حكاية ال partage بركة يمشي لي في l'édition، تمشي لي في التليفون، خاطر في بالي تمشي، ما نعرفش. Voilà، يحط لهنا les informations نتاعو، واذا به من اول عام كل واحد عنده كيف انت بيدك تحب ترجع تثبت تلامذتك وتحفظهم، surtout اول عام اللي عنده. احنا كيف نحن عندنا ساعات 10 اقسام وساعات 9 اقسام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فهمت؟ Donc c'est pas évident تلقى عندي كل عام 300 تلميذ وساعات 350 تلميذ في مخي، c'est pas évident باش نكبتيهم حتى بالصورة وحتى بالواحد، c'est pas évident. هكا انت تعطيهم يعمروا هما les books نتاعهم، وانت وقت اللي يبدا محدود منظمين في القسم نتاعك مريقلين، وقت اللي حاجتك التلميذ هذاك باش تركز معاه، باش تشوف شنو اموره ولا اش عنده، ما عندوش، ولا شنو مشكلته ولا هكا، باش تفهم شوية معناها عندك support numérique accessible à tout moment ترجع له بيه. هذايا كلهم des modèles préexistants اللي à chaque fois نجم نعمل delete يتنحاو، ماهوش معناها بالضرورة مش يقعد لي. Voilà، ونمشي نعمل blank book نتاعي فارغ، ونختار كل شيء customized، يعني نجم كل شيء نختاره على ذوقي وكيف ما نحب. شنو هما les possibilités؟ كيما قلنا باش نختار la scène حسب ال sujet. شنو هو ال sujet نتاعي؟ احنا on est des enseignants، مرة لازم نقعدوا في ال domaine نتاعنا. Props، شكون؟ Allô madame، madame سامحني عايشة. تنجم تسمح لي بالدخول بال PC، خاطر انا تو من ال portable مانيش قاعدة نتابع بالكدا. انا عملت demande للدخول بال PC. ما يصيرش. باهي ما ريتكش. عايشك سامحني. نحطها غدويت انا ال page. OK مرحبا. اما سكر من التليفون خاطر يولي يعمل résonance، راهو خليش الاثنين فرد وقت. كان باش تحل Teams بال ordinateur ما تسكر بالتليفون. باهي donc هنا عندي thème خديتو زعما enseignante ولا enseignant. نمشي ل people، نجم هنا باش نعملها مثلا نعملوا مثلا احنا ولينا نعملوا charte de l'internet اول العام، نجم نحضر book فيه charte de l'internet. اي كيفاش باش نتفقوا من اول العام، اي نحطوا هذه prof، اش رايكم؟ خلي تكون استني لو حاجة تقرب شوية، sinon نجمو نعملو importation من الانترنت. راهو مانيش نسمع فيكم، شكون يتكلم؟ الو 111 فما شكون تكلم؟ هاي هذه ال médecin هذه. ما هو هذه هذه ولا هذه؟ هذه business لما حالة mais تقرب شوية، هو كاتبها business. Donc العادة نكليك عليها، juste نكليك عليها simple clic تطلع لي caractère لهنا. نجم نكبرها، نجم نحطها كيما هكا، نجم نحطها كيما هكا كيف ما نحب. Bien sûr. Voilà. هنا باش نحط ال texte، نحب نزيد ال texte. تسمعوا فيها؟ Oui. هنا نجم نزيد texte، تعطيني لهنا كيف ال text box عندي الموديل هذا ولا هذا ولا هذا، je choisis معناها شنو ال text box حسب الفكرة نتاعي. مش نرد l'enseignante تتكلم، نجم نعطيها dimension اللي تساعدني. شنو نكتب؟ مانيش نشوفوا في حتى شيء راه. يظل يتقص ال partage ولا ال connexion ولا ما نعرفش. Y a plus de partage يا أنس. Je m'excuse. m'excuse البنات، عندي مشكل في ال clavier، خرجني en veille وحده، يعمل لي فيها ديما. راني حطيت clavier اخر توا باش clavier نتاع PC portable فيه كي mauvais contact ولا كيفاش. هاو رجعت معاكم معايا. الو. اي انا معاك، ما فما شيء على ال écran. اي لا، مازلت ما بارتاجيتش. لحظة بركة، je reprends le partage. شوفوا والا لا. C'est bon, on sait. Merci. باهي. Voilà, donc welcome for. Welcome back. Welcome back. Okay. Welcome back. Ouais. Si, ok. الطبيعة هذه dimension نتحكم فيها. عندي la possibilité هنا باش نردو aligné au milieu، bold، sélection، نردو bold، italique، souligné، color نجم نحط ال couleur اللي نحب عليها، style d'écriture مثلا، dimension، taille نجم نحطها كبيرة. Donc welcome back. هذه ال page الأولانية. شوفوا هو شنو يعطيني StoryJumper، يعطيني أظن قداش، يعطيني 16 page، 16 page vides، وعندك ال back cover هذيك موجوده، وعندك ال front cover زاده موجوده، و dedication هذه موجوده زاده. هذه اذا كان نحب نعمل لها suppression ما نجمش، mais هذه اذا كان نحب نعمل لها suppression تطلع لي delete page. Donc انا مثلا مش نخلي ال page هذه برك، باش نعمل book juste نتاع welcome back، نحب اني هذه نوريها لهم تلامذه باش نقول لهم اليوم باش نستعملوا StoryJump، باش نعمل لهم document بسيط فيه كلمتين على، مش نزيد peut-être fenêtre اخرى ما يسالش، ناخذ نفس ال scène وباش نقول لهم على ال charte de la classe. باش نحكي لهنا la charte de la classe، شنو charte de la classe، ونكتب لهم شنو نتفقوا نعملوا اتفاق هيا تلامذتي او العام، شنو اللي تعمل، شنو اللي ما تعملش، شنو المسموح به، شنو كذا. احنا خاطر توا مثلا في ال classe ولا مسموح انه يجيب تليفون ومسموح انه يستعملوا بالطبيعه تابع الدرس. حاجه هذه تفرحهم برشا التلامذه، يحسوا رواحهم free هكا، وما عادش les conditions تاع قسم يفد ويقلق وكله ضغط وكله pression. Donc نجم لهنا من الاول déjà نحطهم في القالب كيما نقولوا احنا، ونشرهم على القرايه، ونحطوا charte de la classe، نقولوا رانا باش نستعملوا برشا des outils مزيانين وكذا كذا، mais راهو شرط انه تكون فما discipline، يكون فما ال respect، يكون فما القبول نتاع بعضكم، معناتها تخدموا بعضكم معناها en collaboration، تحترموا بعضكم كذا كذا. تنجموا تعملوا liste كامله، تختار حاجه اخرى في ال texte والا تكمل في نفس الوحده. Donc عندي لهنا هذه باش نكبر ال zone de texte نتاعي، وعندي la main هذه باش نحولها في ال position اللي اني تساعدني. OK، donc la charte de la classe باقيها les pages هذوما الكل ما حاشيش بيهم، donc je vais les éliminer. Donc الهدف نتاعي شنو هو؟ OK، يعطيني la main باش يعمل confirmation، نقول له OK à chaque fois بالطبيعه، خاطر تنجم انت par faute de frappe والا حركت ال souris بالغلط عملت suppression لحاجه انت حاجتك بها في الاصل. Donc هو كالعاده يقول لك voulez-vous enregistrer، allez نشوف. Voilà. Voilà، نجي قلنا ال back cover وال front cover زوز ما نجمش نغير فيهم ما نجمش نفسخهم، mais à chaque fois نحب نزيد page جديده نجم. Donc اذا كان عندي modification عملتها وغلطت فيها ولا ما عجبتنيش نعمل undo، يعني annuler، j'annule. Dédicace هذيا هنا يلزمك، ما هذا كيف ما نجمش نفسخها، يلزمك تكتب حاجه لهنا حاطين فيها معناتها publicité ليهم، c'est normal. مش تكتب هذيا bienvenue à mes élèves كذا كذا pour l'année scolaire كذا كذا مثلا، فهمت؟ وتجي ال front cover، front cover تنجم تعمل لها ال mise en forme اللي تحب عليها، يعني تختار لها ال props اللي تحب عليه اللي يناسب le thème نتاعك. عشان لقيت بكري هكا حاجه تشبه les élèves je crois. Voilà، هما يغنيو واحد قسم تاع موسيقى هذا. Cover spine pattern تنجم تكون هذيا. كيف شو اسمه couverture حاضره، معناها تنجم تستعملها، والا تمشي تاخذ scène، تستعمل scène معينه، مو scènes كيف كيف، وتختار ال module اللي تحب عليه. Donc welcome 2020، هي 2000 ازاي من 2020 نحبوا نتعداو في 2021، احنا 2020 2021، وتكتب اسمك انت، miss ولا مدام، كذا كذا. Bon, avec ça نجم لهنا option اخرى باش نشوفوها، add voice. Add voice هذيا تعطيك la main باش تعمل enregistrement بال magnétophone، كيف ال magnétophone تاع التليفون والا ال magnétophone اللي شفناه حتى في المارة ولا اي magnétophone. OK، donc باش تمشي تعمل record. لهنا لازمني نعطيه autorisation. Welcome to your first story jumper book. Donc هنا عطيت هذه ال zone الاولانية your voice، mais كيف نعمل une fois سجلت، une fois عملت ال voice نتاعي، يعطيني la main باش نزيد music ولا نزيد sound effects، يعني add music. تطلع لي هنا adventure، drums، two، guitar، kitchen، ocean، playground، violin. Violon ما استعملتوش، استعملت كان جيتار حتى التو. نجمو نسمعوها test. مع la possibilité اني نزيد زادا sound effect، bon birds مثلا كان حاب نعاود نسمع ال effect. وهذايا ما تعداش، لازمني نعمل plus. ولا ريتها plus وين طلعت لهنا؟ Plus طلعت في ال zone هذه. Donc اذا كان نحب l'effet نتاعي يطلع من الاول لازمني نعمل save ونرجع، طلع لي في الوسط باش نسمعوها. نعمل save. هذه نجم لهنا كيف نعمل، كيف نكمل باش نعمل save and exit باش نسمعها، sinon نجم نرجع edit voice. شوف روحي شو عملت في ال sound effect، حطيتها راني في ال niveau هذاك، باش نسمع الكل. Voilà، اذا كان ما عينيش بها الحكاية هذه ريموف ساوند افكت، نجم نحي الجيتار ريموف ميوزك. اذا كان ما عملتش your voice، يعني اذا كان ما عملتش record ما تنجمش تدخل ال musique وما تنجمش تعمل sound effect. كان لاحظتوشي بكري باش نعمل، باش نعاود ممكن باش نفسخها باش نخسرها، نجرب لكم في ال page اللي من بعد باش نفسخ هذيا، باش نخلي هكا باش نعمل save. نمشي لل page اللي من بعد next page. هذه normalement ما تستحقش dédicace، ما نعرفش. نعمل add voice. Welcome back. Alors كيف عطاني la main باش نسجل الصوت نتاعي وباش نزيد الاخرين، ما انا لهنا مش باش نعمل save، باش نخرج. كان نجرب باش نزيد sound ما فماش، ما فما كان record، يعني تسجل صوتك ومن بعد تزيد اش تحب معاها musique والا لا. واضحة الفكرة شنو؟ و à chaque fois كيما قلنا هي c'est l'avantage ان هي en ligne، à chaque fois ظهر لك باش تبدل ال message، انت قلت حاجة ما ظهرلكش، ولا قلت حاجة وناقصه تحب تزيد عليها، والا انت عملتها صوت وما حطيتش musique، ولا حطيت musique وبطلت تحب تحط musique اخرى. Donc à chaque fois تحب ترجع لل book نتاعك، تعاود ترجع تبدل تعمل edit كيما كنت نعمل اني بالضبط. C'est faisable à tout moment. وتنجم كيف كيف في ال page هذه add voice، وفي ال back cover زاد كيف كيف اذا كان تروه معناها حاجة nécessaire تنجم تعملوها. اذا كان ال book نتاعي مريقل c'est bon، نعمل save and exit. وعملت save and exit، ما عملتش sharing حتى لتو. Donc هنا اذا كان نحب نعمل share with students، allow هنا شو نقول؟ Allow others to copy, create their own version of this book, allow remixing, share with these classes. أنا هي ال classe أنا عملتها في class smart class، نحب نزيد نبارتاجيها مع ال classe الأخرى وال classe الأخرى وإلا لا. عندي la possibilité اني نبارتاجيها مع les classes اللي عملتهم الكل. Donc je vais partager مع ال formation enseignant هذه، formation، bon، هذيك انا كتبتها formation enseignant. و allow remixing يعني هنا نجم يبدل، نجم يغير كيف ما يحب هو. Voilà، back to book. Voilà، une fois كملت ال book نتاعي، donc نجم نعمل contrôle، نتفرج على كيما باش نشوفوا اني توا هكا باش يشوفوه les élèves نتاعي، نفس الحكايه. À tout moment نجم نعمل edit، نستنى انه ينجم يكون شكون يعمل لي comment لهنا ونعمل share كيما قلنا بكري، share by make it public والا by Facebook link والا Twitter link والا sharing link with the copy by copying it في الواحد في ال Messenger ولا في اي بلاصه تحبوا تعملوها. بالطبيعه لهنا ال partage à tout moment نجمو نرجعو نحيوها. اذا كان انت من الاول عطيت la main، تنجم تعاود تجبدها la main à tout moment اذا كان ما عادش حاجتك. Voilà. Alors لاحظوا من بكري وانا ندخل شكون معنا هنا. لميا، مرحبا يا لميا. لاحظوا من بكري كيف قاعدة ندخل ل home، هذه personal books، يعني لهنا الخدمة نتاعي personnelle. هذه ال book نتاع جهينة، البارح وانا فيها petit test، هي elle a partagé ال book نتاعها معايا لهنا ودخلت في ال classe نتاعي، ولينا زوز مع بعضنا فرد classe formation prof، هي اللي عملتها وعملت لي عليها invitation هكا. ظهر لي جهينة، جهينة مازالت معانا؟ نستناوها ترجع. باهي، OK. توا est-ce que vous avez des questions au niveau présentation du book؟ يعني principe معناتها en général هذاك هو ال principe كيفاش تصنع book. عندك ال sound، عندك ال background، ال background هكاكا صحيحه مش غلطه، عندك شو اسمه ال props هذوكم، عندك زيد ال music، هذوكم هما les options اللي تراو فيهم الكل. فما une question على au niveau هذا ولا؟ الو. Ça va. Ça va، ça marche. نتعداو به. اي bien به. شكون حل بالتليفون؟ انا. به. انا شكون؟ اسماء. اسماء، يا اسماء باش نبعث لك، ما باش نبعث للناس الكل، مش كان لك انت، باش نبعث في ال comment ال lien هذايا نتاع ال partage. وحاول حلو ال book، وكان تنجم تعمل partage راهو من تليفونك، ورينا شنو يطلع. خلي يولي فما في خدمتنا شويه interactivité. علاش انا ديما الاسئله اللي نعمل في ال partage. حلو StoryJumper هذاك ال lien حلو، clique عليه يطلع لك direct، وعمل partage من باش نحي partage انا توا. ما نعرفش نعمل partage. باهي، كيفاش نعملو؟ نشوف. ميساج تقول لنا حتى شنو تشوف، est-ce que ال édition تمشي لك ولا؟ هذه المعلومه هذه نحب نعرفها، يعني مش ندخل بالتليفون ولا من؟ حالة يا أنس. ها؟ السلام عليكم. اهلا وسهلا. حالة. زوينة، نعرف. اي تمشي تنزل على الفلاش يعدي لك. أنس؟ Oui. Je vais essayer le partage، je marche بالتليفون، أول مرة نخدم بيه. هي عادي عادي، اعمل partager. Normalement ça va، ماني باش نشوف si c'est possible. اعمل si معناها écran، حط partager screen. اي screen يطلع لك، اعمل partager screen وبعد حل اللي تحب. كيف تعمل partager screen احسن حاجه، خير من اللي window معين معناها. أنا عملت partager l'écran. عرفش ما جبتكمش. نشوف. نسيش انا معاك نستناوك شوي. اي ça va ça va c'est bon. انت احنا نشوفوا في l'écran تاع ال Zoom تاع ال Teams نتاعك انت. اي justement. شوفي ال lien ال StoryJumper اعمل réduction. اي voilà شوف في l'écran تاعك احنا تو voilà. Je pense. Donc تنجم تعمل share، تنجم تعمل like. اي نجم نعمل share. اي désolé خرجني كي باش نعمل له share. لا بالطبيعة خرجت، لا ما حاجتيش بال share احنا تو، حاجتنا باش نشوفوا بيها يعمل édition ولا باش نعرفوا بالضبط احنا رواحنا كيفاش باش نخدموا بيه StoryJumper مع تلامذتنا. يعني هاو السيناريو اللي نقترح شفناها احنا في fenêtre ça y est. Donc ما يعطيكش l'édition، عندك حق كيما قلت انت. ما يعطينيش التليفون sur place ما يعطينيش. و déjà نتصور اني نتصور surtout في les matières الاخرين ما يساعدكمش برشا باش تعديو الوقت في انهم يلعبوا بالتليفون والا يستعملوا في application في التليفون. صغار في القسم باش يتعبوك برشا، باش يتعبوك. Donc الاحسن تكون activité تعطيها لهم في الدار ومن بعد انت تشوفها، يبعثوها لك في ال classe وتشوفها على راحتك وهكاك c'est plus pratique. Donc انت باش تعمل باش تلانسي لهم StoryJumper نتاعك ال book نتاعك هذاك نجم تحي partage ça va. Juste باش نعاود نشوف، باش نعاود نحل ونشوف باش يعطيني. Ça va انا معاك، خليك ما تبدلش، خليك غادي. C'est très bien. Donc ادخل اقرا ال book خلينا نشوفوه هو كيفاش توصل له. اعمل play music، اقراهم الكل، ارجع كيفاش ترجع. Voilà. Bon الصوت مش باش يوصل، لا الصوت ما يوصلش خاطر من device ل device ما يتعداش، ما يسالش مش مشكل. Donc اعمل هذيك suivant، اما الصوت يمشي هو مادام هكاك تعديت la barre donc c'est que fonctionnel. Voilà juste تكليكي لهنا ريت l'interface في l'ordinateur وفي التليفون c'est pas la même chose. في التليفون معناتها تطلع لك écran بال écran من غيرك ال déroulement de la page هذيك كيفاش تدور تتثنى، فهمت؟ خاطر جربتها حبيت نعمل صفحة بصفحة، يعني كيف يدور الصفحة كي الالبوم، صفحة فيها المعلومات وصفحه يا اما بيضة يا اما فيها تصويره يا اما فيها حاجة اخرى، يعني لك page unique single اي unique فارغة. يا اخي شو رصات في التليفون كي حليت في التليفون رصات تطلع لك مرة بيضة مرة فيها المعلومة، مرة بيضة ولا مرة فيها l'écran اللي حطيته انت، ومرة c'est pas intéressant بالتليفون وليت نحيتها معناتها خاطر الاغلب العباد مش تدخل تشوف بالتليفونات، donc خليتها هكاك فهمت. شوف je vais essayer ال partage. اي ما يصيرش جرب partage par mail يطلع لك، par mail يطلع لك طول يعديه طول ال mail هكاك. Dans ce cas يولي bon اذا كان septième année c'est pas évident، اذا كان مش ديما معناها مش تلقاهم حاضرين في حكاية ال mail، اذا كان les niveaux الاخرين يولي يبدا عندهم الميلات نتاعهم، تعطيهم mail انت اعمل mail de la classe، احنا نعملوا كيكا الكلاسات نتاع 2020 عملت لهم mail باش يبعثوا لي عليها باش ما يقعدش في ال mail professionnel نتاعي، وهكاك يبعثوا لي invitation par mail وندخل بال mail نشوف. C'est pratique aussi. Donc السيناريو كيفاش تاخذ ال book هذاك. Merci merci على يعطيك الصحة انت مدام، بارك الله فيك. صح عاملة بالله سامحني، عاملة enregistrement l'événement على ال pro. اي عاملة ان شاء الله ان شاء الله bientôt. انا علاش تعطلت؟ خاطر les vidéos راهم ساعة واش، وباش تطلع فيديو في الانترنت تعمل لها uploading بالانترنت الضعيفة. نحن اللي حاضرين مدام أنس سامحني، اما نحن حاضرين sans problème كي نشوفوهم حتى مش ما فيهمش يعني ماهمش traités، خاطر نجم بال mail نتاعنا enseignant نجم ندخلوا نشوفوهم حتى من قبل ما قبل. اما حتى هكاك ça prend du temps، هي حكاية وقت. انا خاطر عندي فيديو نتاع اي حكاية حبيت نبارتاجيها، قعدت نهارين وني نحب نبارت à part الوقت نتاع المونتاج، قعدت نهارين نحارب في l'ordinateur باش نبارتاجيها. بعد solution اللي لقيتها صبيتها في التليفون وبارتاجيتها من التليفون بال 4G مش بالواي فاي باش تصبت لي، فهمت؟ Donc المفروض هي الحلقة صارت اليوم maximum من غدوه تتصبر، صارت لي صبيتها بعد 4 ايام خاطر نحاول ونعاود نحاول نعاود ça n'a pas marché. Donc وليت لوجت astuce اخرى. علاش قلت لك كي تبدا ساعة واش راهي même c'est lourd، فهمت؟ هذاك علاش انا شنو الحل؟ مش نعمل لهم uploading في Drive ونبعث لكم ال lien تاع ال Drive نتاع les formations الكل، توريو تشوفوهم هكا هكاك خير. لاباس عليك، يعطيك الصحة، بارك الله فيك. من غير مزيان. باهي، نرجعوا لل partage خاطر فما معلومة مهمة، احنا توا déjà وصلنا للساعة. معلومة مهمة لازمنا نشوفوها. قلت لكم بكري لا إله إلا محمد رسول الله. You are now sharing system audio. Okay. باهي، نرجع لهنا. ال compte هذا دخلت بيه بالواحد بال Google Classroom من الاول، باش نعمل logout. باهي، باش نعمل login ب compte اخر. تو compte هذايا online computing، عملت compte اخر ب Gmail اخر. ميسالش Google account، شنو مشكلتك؟ هذا ما حطيتش as teacher، يعني ما دخلتش as teacher، ما حطيتش voilà. هذا يطلبني في ال validation بالتليفون. Okay 4 200. Voilà، شفت هنا ما دخلتش as teacher من الاول وقت اللي جيت نعمل في ال login. علاش قلت لكم باش ناخذ compte من les comptes نتاعكم نتوما نحل لكم به test، نعمل به test معناها. ريت هنا بكري كانت عندي، ها باش ندخل هذه هو بكري كنت نشوف فيها teacher. ريت هنا ما فماش teacher، ما فماش class، ما فما شيء. يعني هنا مانيش لا prof لا حتى شيء، juste نحب نستعمل StoryJumper، نحب نعمل story وكهو، يعني لا علاقة بالقسم لهنا فرد مرة. هذه mode نتاع login نوع اخر. و bon les books و les options تاع création de book هما pratiquement les mêmes. هنا يعطيك peut-être d'autres sujets هكا زايدين شوية نجم تاخذ منهم فكرة. Enter the girl, make book, make your friend the hero of this book. تكتب اسم اي is a girl or يعطيك ريت مش ترد ال personnage هو حد من صحابك معناتها. Make book يعطيك حاضر وتركب عليه اسم ال personnage. هنشوفوه message got it. هنا كيف يعطيك watch tutorial باش هكاكا تنجم تلقى ال help. باش نعمل save and finish، يعني مش نبدل حاجة، شوفوا هو شنو عمل. Voilà، انس حط لي اسمي هاكا Popcorn Dragon. نلوجو فين نمشي نكتب الاسم ما نعرفش. هاي Ons wanted to be a knight. هاي she was strong and brave and unafraid. ريت كيفاش خدمها de telle façon انه ال personnage اللي اخترته اني من الاول اسم حد من اصحابي مثلا يولي هو ال personnage نتاع القصة. C'est amusant. يعني هذه تنجم تعملها share على كل حال، تنجم يكون عندك اكثر من compte تدخل بيه و pour exploiter les atouts اللي عندي في StoryJumper. Chaque fois je retrouve ال personnage principal هو الاسم اللي عملته. باهي، باش نعمل logout مرة اخرى، باش ندخل compte اخر توا، باش ندخل بال compte فيسبوك مرة هذه، هذه اللي جربتها الاخرانية بالكل. Will you be managing other teachers on StoryJumper? Okay. هذه my first class اللي زدتها. باش نجي لنا add students، نجم نزيدها لهنا students ولا من people وندخلها كيف كيف. Donc add students. لهنا عندي، شوف لهنا ايش يعطيني join class with link storyjumper.join class كذا كذا. انا مش نعطيكم انا توا لما لنا ال lien هذايا مش تاخذوه. Donc هذايا ال lien تبع تعطيوه لتلامذتكم، ما تقعدش لا Google Classroom لا حتى شيء، direct بال lien هذايا بال mot de passe. هاكا مكتوب عندك ال mot de passe، تعمل copier، مش نبعثه لكم توا، تنجموا تدخلوا عليه حتى بال ordinateur، كانكم connectés بال ordinateur ça marche aussi. وال password voilà. Donc انا توا ريت ال password هذه مش ندخل بها، مش نعمل log out وندخل بال lien هذاك، ما نجمش نخدمها. جهينة معايا؟ جهينة؟ جرب انا ندخل الكود يا انس، ترى اعطيني الكود باش نجرب. جرب ك élève، خلينا انت ترى. اي باش نحي ال partage، هاكم مبعوث هو في ال message. عاملوا لي سي هو تو حليت بالتليفون، علاش؟ باش نجرب بالتليفون. ما يسالش، المهم عملنا partage. O N نجرب انا كالتليفون WDS you join the class. يقول لي مثلا دخل الايميل نتاعك باش اني je joins. محمود نجم تبارتاجي l'écran. شكون فيكم عنده ordinateur خليه يبارتاجي لنا l'écran تاعو زاده؟ جربوها كلكم معناها، قولوا لي شنو يطلع لكم. قاعدة نتفرج بال ordinateur. باهي voilà ما عنديش. باش نجرب بال ordi. Oui c'est bon. بالتليفون مش باهي، بالتليفون ما طلعتليش. باهي شكون من البنات ينجم حذامي؟ شكون ينجم؟ اسمع بالتليفون déjà، اسمع تنجم بالتليفون. اسمع معنا؟ هكا عرفت ال partage بالتليفون، تنجم تجرب لنا؟ ما باش نعمل انا، اقعدوا معايا. مدام انس انا اللي بارتاجيت بقيره قبل ما نبارتاجي لك. لحظة باش نجرب حاجة اني توا. باش نعمل؟ باش نحي، باش نخرج نعمل log out، باش تدخل مثل ال link هذاك باش نكليك عليه. جوينا نسكر الميكرو بالله، merci. Donc انا باش نمشي لل link هذاك تشوفوا في ال écran تاع Teams. Ça va Teams تشوفوا فيها؟ الو؟ تشوفوا. كليكيت على ال lien لهنا storyjumper.com et cetera، يهزني directement لل navigateur، يقول لي حط لي ال mot de passe. Voilà هذا اللي حاجتي به التلميذ باش يعمل هكا بالضبط هو. فهمت؟ شنو هو ال mot de passe؟ شنو هو ال mot de passe؟ هو 11 20 هاكو مكتوب، عطيته لكم في اللحظة. O majuscule، رجعت ثبت توا عطيتها majuscule، donc خليها O majuscule, faut respecter. وين طلع لي navigateur هذا نضيفوه خاطر. Voilà submit. Since you are a teacher, open a private window. Control Shift N and try inside that window. Okay. وخاطر déjà يعرفني as a teacher control. مدام أنس هز ال lien المحرك آخر، أخرج من جوجل. باش نحطو في lien ولا في أوبرا خير. أي ولا هذه. ما عملتوش copie، نعمل له copie. خاطر شنو هذه؟ has disallowed characters. What for؟ ال copiage نتاعي غلط انا. به المشكلة هو كيف نكليكي على ال lien يهزني directement لل navigateur. Open link يهزني directement لل navigateur هذا وحده، معناها مش اني اللي نختار par défaut خاطر already joined your class. جربوها انتوما ترى. نمشي navigateur اخر. Disallow characters. جوينة مشيت لك ولا؟ تعديش عشان المشكل هنا المحالة normalement فماش علاش زعما ال majuscule بالهيش. Double check your class code and class password. مش مشكلة كده. شكون فيكم جربها بالله؟ يطلع لكم كيف كيف هكا؟ نعم؟ J'ai pas pu accéder. شو يقول لك؟ انا توا نحاول ساعة مع ال mot de passe قال لي فهمت لازم معناها بال compte Google حتى ساعة نشوف ال mot de passe و باش نجم ندخل. قال لي ادخل ال compte Google قبل. اي المفروض compte Google المفروض ايه طلب compte Google طلب compte وانا عندي compte ما حبش يدخل لي بال mot de passe بتاعي غريبة. معناتها لازمني اني هاش باش نعمل توا ما هو هكا لازمني ندخل StoryJumper باش نعمل login as student باش ناخذ ال compte نتاع مهدي متيرة. خاطر هو قعد لي بال لا مش هذا ماهوش مش محسوب اي مساج ما يعرفوش هذا. باهي donc توا محبش نفس الحكاية علاش ميمكنش كيف نرجع لل logout. ال link قالك ال link مش مريقل. ايه something wasn't right about the link you entered. ايه باش نشوف الواحد هو هذا normalement هذا هي انا قلت add students main class manage oh my class. أنس تسمع فيا أنس؟ oui جوهينة. كي دخلت أنا تو دخلت أنا كي نزلت login على أساس ما كي عطاني ال possibilité نتاع login أنا نزلت login دخلت بال compte Google لقيت روحي في ال classe نتاعك. دخلت بال compte نتاعك؟ إيه معناها أنا كي دخلت ما قال لي join class StoryJumper عملت j'ai sélectionné ال compte Google نتاعي كي دخلت ال compte Google نتاعي دخلني لل classe نتاعك. لهنا شوف هنا ايش عندي add one student ولا add multiple student file. ريت هذه donc تبعث لهم fichier كامل فيه fichier كامل فيه كل شيء معناتها تلامذة بالاسامي نتاعهم. donc انتوما لازمكم تعمل login بال StoryJumper تدخل بال compte نتاعك. اني علاش ما تعدليش؟ هاو فهمت علاش، اني خاطر داخله بال compte teacher. باش نعمل logout لحظة بالله. يا انس ترى شوفني انا موجودة ولا لا، معناها كيفاش تعرفني واش نعمل création تاع حاجة مادامك انت حاله. مانيش باش نخدمها بالكدا، juste نعمل la création ترى شوف يراوها ولا لا. voilà. اسمك انت، اكتب اسمك كهو ما يسالش. هاو ترى شوف تظهر لك parmi les créations. لازمك تعمل save. هاو باش ندخل لها، باش نعمل هكاك زعما هكا حاجة. OK باش نجرب حاجة اخرى. عملت save exit، هاني عملت save exit، ما حليتش فيها حتى شيء. ترى شوفها تظهر معاك parmi les contenus نتاع ال classe ولا لا. تراه شوفها، عملت save exit وخرجت. normalement على ال compte هذا احنا دخلنا. اي دخلت لك classe بيني لو اي لل classe. اي صحيت. اي voilà book student، خاطر مازلت ما صنعت حتى شيء. راه انا توا دخلت عملت as your student to login. هنا normalement نلقاها. راه اعمل refresh. استنى هو بسيط. عملت انا share. voilà principe عملت save. باش نشوف ال people. voilà ترى شوف. voilà جهين هاك وليت معايا، هاو ما كنتش معايا في ال classe هذه. راه عثماني هاي دخلت معايا. اي دخلت توا، انا دخلت توا كيما هاهما اللي دخلوا توا هاهما. bon نقعد توا نشوف الخدمة نتاعك كيفاش. صحيح. هذه نجم نعمل اديت ولا ريموف، هذوما les actions. Book student normalement نلقاها لهنا. يمكن مشكل ال connexion يا جهينة، خاطر البارح كي جربناها مشات. اي peut-être connexion توا، خاطر انا قال لي سنة embedded code copy website en principe موجودة. خاطر علاش عملت save وخرجت. fait partie de la classe، فماش مشكل. اي لا حبيت نشوف الخدمة نتاعي معناها اذا كنا نبارتاجيها في ال classe تبدا موجودة ولا لا، على هكا نراها sur le champ. باش نجربوا حاجة يا جهينة، انت تو في ال classe تشوفوا ال book نتاعي هذا practice book، تشوف فيها. هاو شنو نشوف ترى. شوف تلقاش خدمة من نتاعي اني باش تدخل تبدل فيها. اي هاو باش نشوف به my first class انا عندي به هذاك. فما personal book، personal book محطوط في my class. انا ساعة نشوفها باهي، ندخل مالكش انا عملت له création برا. استنى نشوف. هاي باش ندخل لل my first class. هاي دخلت. هذيك هي. voilà classe هذيك هي my first class. فما nos discussions sur Messenger، فما ABS of the personal book create student books. باش نشوف نزيد ندخل peut-être. لا دخلت my first class en principe باش نلقى فما حاجة سن how teacher story. لا add student، شنو انا نجم نزيد. فما people one people books student. راه تراه باش نزيد هونيا، يمكن لنا يلزمني نزيد، انا غلطت مش في نفس البلاصة. باش نزيد create، لا create template book. جرب هذه. بالكش انا معناها عملت غلطه في ال classe ما حطيتش. مش انت عامله غلطه يا جهينة، انت باش ندخلك توا اني voilà classe as collaborator on this book، لازمني ندخلك en tant que collaborateur نتاعي. هكا عملت partage انا توا. صحيح انت وليت في ال classe، اما في ال document هذايا بالذات tant que انا ما دخلتكش فيه en tant que collaboratrice، يعني تنجم تغير فيه. voilà ما تنجمش تعمل شيء. انا مش نعمل save and exit. Normalement تنجم تدخل توا وتبدل فيه. ترى شوف ماشي عنديش انا حاجة about me، تلقاش حاجة about me في وسط ال classe توا ترى. About you نمشي لل students معناها. ايه لا في my class my first class. My class. هاي class book، مازال عندي book واحد برك. هي جهينة هي انس كلهم بعضهم فرد book ينجموا يخدموا، اما ال book اللي خدمته انت لا، ظهر لي ما عملتش save and exit. هذاك انا عملت share with student. هي فما لا save and exit باش يتسجل انت في ال classe تخدم قاعدة. عملت save، اما. قال لي من بعد تحته هو طلع لي bouton share and exit. Share. ال template book. اي انت tu vas partager في ال classe انت. Normalement oui, with student. باهي نعملها share. Share and exit. Share هذيك هي share. اي هذيك هي home exit. نشوفوا normalement يلزمك تراها هكا، علاش باش نشوفوا les étapes. قال لي disable، شو معناها disable؟ شنو اللي disable؟ خرج لي boîte de dialogue قال لي disable. Disable what؟ نادر كان معناها ما حبش يعملها share. باهي انت تنجمش تدخل ال book نتاعي هذاك، تنجمش تدخل له تراه، هاوش ندخل له. شوف فيه انت déjà already. ها فما شو اسمه هو في ال my class انت حطيتوه. اي book اسمه. اي خرجت وهاوش نعاود ندخل. حطيته هكاك وبرا، مش كاتبه فيه شيء. شنو اسمه؟ شو سميته انت؟ Practice book واحد برك فما. لا ما يخرجليش، ما ريتوش انا بالكشي فما classe. انا ما يخرجليش هذاك، ما يخرجليش ال compte نتاعك. استنى my class my first class، خلينا نجرب نزيد نعاود ندخلو منها. ساعات ال connexion انا راهي دخلت لي مخر شوية هاك علاش. به add read home si ما خرجليش book student، مكتوب student book واحد ورقة. استناني ظهر لي، استناني يعني وين حتى هذه تبعت لي عاد باش نفهم. نلقاها create a template book، مش نحط هذه all about me all about you we. Connexion. Peut-être problème de connexion راهو. شو لا هو à part ça مش نعطيك حاجة أخرى شوفها جهينة. باهي راه. هما فما deux zones de création share with student، ريتها كيش طلعت؟ ايه هذه فيها share with student، هذه ما فيهاش. هذه كي من هذيك، انا كي من هذيك اللي عملتها. يعني هنا books هذايا نتاعي نتاع ال prof نتاع l'enseignant، فهمت؟ هذه share with students، ها باش نعمل share with students allow remixing، ها باش نخليها اللي في ال first class الكل ينجموا يغيروا normalement. هذا can copy create their own version of this main book، يعني نفس ال book وكيف كيف عندك les liens كذا كذا. راه نعمل rafraîchir طب باش تظهر لي شي حاجة. Shared طلعت لي shared هذايا normalement تنجموا تدخلوا تبدلوا فيه ترى. باش نجرب نشوف. OK فهمتها. طب باهي، ما هو الواحد لازم يجرب، لازم يجرب في ال réel باش يفهم. ما نتعلمو كان بال pratique زايد. اي لا ما فماش كلام، هو خاطر déjà انا هذايا مازلت ما خدمتش بيه مع classe، معناها juste l'interface نتاعو عجبتني خدمت بها. Donc حكاية هذيا بارتاجيت ما خدمتش بيه collaboratif collaboration، خاطر ديما نلوج على ال collaboration باش تصير. ما عملته وحدي كتاب وبارتاجيتو، اما ما عملتش mode collaboration. Voilà هذايا في ال workgroup ولا شنو اللي عطاهولي، قال شنو؟ قال كل page تنجم تحطها en collaboration مع حد différent. يعني ال collaboration انت مثلا collaborate في ال page هذه، باش نحط شكون معنا في ال classe؟ استناني. شكون دخل معايا في ال classe تو؟ انا في بالي داخله انس. اي جهينة في بالي معاكم. هندا وعثماني voilà. وين انا تو؟ قلت عليه ال fenêtre. Voilà باش نحط ال collaborateurs كلهم. Voilà هاي طلعت. Add classmate collaborator on this book. Voilà. ترى جربوا ادخلوا له تو هذا نتاع ال groupe الفوق. J'ai pas enregistré مش باش تتعدى. لازم نعمل save. تعديت كان ça va تعديت OK save and exit. نرجع لهون. Donc عندي حاجتين، عندي practice book في My First Class، عندي بس practice book شوفوها، وعندي all about we. هاو واش معناتها shared، او هاو واش نقول لكم بالضبط. ريت هذه shared with all the class، يعني اللي حطيتهم الكل في ال classe الكل ينجموا يدخلوا لهنا. Shared ما j'ai pas désigné un nom spécifique لنا، mais هنا اخترتكم بالاسم، كان اللي اخترت له الاسم نتاعو هو اللي يدخل en collaboration في ال book هذايا. فهمتوها الفازة؟ يعني élève précis نجم تختاري مجموعة نتاع تلامذه précis. Exactement. يعني لهنا مش نعمل اكثر من book، وكل مجموعة تلامذه مش يخدموا على book معين، ماهوش ال classe الكل. فهمت كيفاش؟ ريت ال classmates يتبدلوا chaque fois، يطلبك في classmate هاكا document جديد، يقول لك هات ال classmate اللي باش تخدم معاه، تو باش تخدم كان مع جهينة اكا هو في هذايا، نختار كان جهينة اكا هو، حتى ما عنديش برشا des exemples. فهمت؟ نعمل save and exit. هذايا انا جهينة، هذايا انا جهينة واسماء عثماني، مش نعمل واحد اخر كان انا واسماء كهو. باهي هذه بالنسبة لل travail de groupe في التلامذه تعمليهم كل groupe. انت كي تحطهم تقسمهم par 3 ولا par 4 في ال travail. Voilà ساهل الحكاية معناها. كل groupe يخدم عمل خدمة c'est bien. Exactement. تو انا تاش باش نعمل توا normalement عندي les emails نتاعكم، خاطر نبعث لكم في les liens نتاع ال réunion. هاو باش نحاول نعمل لكم كل واحد نعمل book، معناها هذايا déjà sujet مزيان all about we، يعني باش نعرفوا ببعضنا الناس كل واحد يجي من عنده. Oui madame انت ليلة كي دخلت معاكم دخلت وما شفت شيء، كي خرجت وعاودت دخلت توا ظهروا لي les livres اللي زدتني فيهم الكل، حتى بقيله ما نجمتش نشوف حتى كتاب. توا ظهر لي déjà ال bleu وال vert اللي زدتني موجودين، معناها نجم je peux participer. Très très bien. Donc انت فين دخلت؟ مش في ال classe هذيا، في ال vert ABC هذايا. مدام عثماني تحكي معايا؟ اي مدام عثماني. Donc ال practice ال ABCs ولا all about we زوز نجم تدخل فيهم. Justement نجمت نحلهم هذوكم déjà. Très très bien. هذا ال point اللي حابين نوصلوه مع بعضنا. توا انا باش نعمل؟ باش نحاول نرجع ندخل الجماعة الكل في ال classe هذيا، باش نقعد نخدم عليها، ندخلكم الكل في ال classe ونعمل create group book مع كل واحد فيكم وحده، كل اني وياكم معناتها كل واحد وحده indépendant، والكلكم تحاولوا تدخلوا لل book هذايا تعملوا فيه modification الكلكم. هذايا خاطر en collaboration كلنا مع بعضنا. هاكا ال pairs ينجم يكونوا زوز ثلاثة أربعة، نجم نزيد قد ما نحب راهو. Donc هذه هي double classmate. كي نزيد لهنا مثلا page يطلع لي blank juste نعمل ازش نعملها سهلة. ريتها هذه نجم نحولها راهو ولا نتبع عليها. فهمت كيفاش؟ ما هو duplication ما فماش، copiage ما فماش، mais نجم هذه هاي عملتها بيضة، يعني حبيت نقول هو معمول زوز تلامذة، احنا مش باش نستعملوا زوز تلامذة، الناس الكل باش تستعملوا هذا. Bon، مش لازم تعمروا كل شيء، ما كل واحد يكتب في page مثلا، باش احنا نعملوا فيها à titre d'exemple وكهو. انا كل واحد فيكم يدخل ال page يكتب اسمه، اي من الاخر. هنا واحدة فيكم، واحدة هنا ثانية، هنا ثالثة، تكتب juste اسمك لهنا باش نعرفوا اللي انت دخلت. وهنا الكل رانا باش نشوفوه ال résultat من بعد، خاطر هو document partagé لل classe كله. فهمتوا الفكرة كيفاش؟ هذا بالنسبة لل book هذا. ومن لوطة مش نعمل création نتاع des books حيت يعني des books ما بيني وبين كل وحدة فيكم وحدها. واضحة؟ وانتوما انا لحد الان je peux entrer mais je peux pas modifier، يمكن خاطر نخدم بالتليفون. يمكن اي بالطبيعة يمكن اي. لهنا وحاولوا زاده انتوما تصنعوا ال document تاعكم. Normalement ال document اللي انتوما باش تصنعوه باش نلقاه لنا في ال zone هذه. No student book have been created in this class yet. شفتها؟ Ask your student to log in. Donc you should log in. Déjà لازمك تدخل بال lien هذاك اللي عطيته لك. Donc احنا باختصار شو عملنا تو؟ عطينا للتلميذ lien و mot de passe، lien و mot de passe نجم نبعثه لهم في Messenger، نجم نبعثه لهم نكتبه لهم في السبوره، bon c'est pas évident، mais نبعث حتى الواحد فيهم في Messenger يبعث هو لاصحابه كلهم. كان نخدم par groupe واحد في ال groupe، كان نخدم par classe واحد في ال classe ويعدي ال passe للناس الكل، نجم يعملوها في ال classe قدامك معناها، فهمتني؟ الكلهم يدخلوا، تضمنهم اللي هما دخلوا، تطلب منهم انهم يعملوا ال book هذاك نتاع ال présentation باش يقدم روحه كذا كذا. المفروض تجي لنا تلقى كل واحد عمل book فيه تصويته، اسمه، لقبه، ومعلومات عليه. انت شنو باش تطلب منه كمعلومات يكتبهم لهنا، تلقاهم الكل موجودين. انتم vous allez faire de même، essayez de faire de même. Donc non seulement باش نخدموا des documents ما بيني وبينكم partagés، ما بين ال classe الكل partagés، mais des books خدمة individuelle، كل واحدة فيكم تعمل وتبعثها. Voilà، نرجع. Donc تقول له ادخل ل storyjumper.com، تحط slash وتكتب join class. هاو باش يكتب، هو يكتب join class هكا هو، فهمت؟ كيف يعمل join class directement باش يجيه champ وين باش يكتب الكود. انت تكون عطيته الكود اللي هو بتاع امس، هو يعني déjà خاطر جربتها. Donc هذا وهذا، هذا هو الكود، واضح؟ وال password اللي انت باش تعطيه له زاده. Donc انت هذوما les données باش تعطيهم التلميذ وتعطيه l'adresse هذه، تقول له هاو كيفاش باش تدخل. واضحة هذه؟ بربي مدام انس، منين l'adresse نعطيها له؟ البارح شفناها، ارجع l'enregistrement تلقاها l'adresse StoryJumper site، يعني هنا هاي، فهمت؟ وتكتب join class، زيدها كان join class زعما rejoindre la classe، فهمت؟ الكود هذا وال mot de passe هذا شفناه امس كيفاش ناخذوه بعد création la classe، شفناه، ترجع ل l'enregistrement تلقاها، فهمتني؟ فما lien هو تنجم تدخل بيه، والا اذا كان انت déjà بادي معاهم une première séance وما بديتوش تخدموا حتى بالتليفونات، قول لهم راكم باش تدخلوا لل site هذا، مش تعملوا كذا وتحطوا الكود واعملوا كذا كذا كذا، وتخليهم هما يدخلوا ويكتشفوا المرة الاولى، ومن بعد توليو peut-être vous les guidez بشوي بشوي، فهمت؟ Donc باش يدخل هكا بالكود هذا ال mot de passe اللي انا حطيته، نعمل submit. باش يقول لي لهنا do you already have a story jumper account؟ باش نقولوا yes or no. انا باش نقولوا no parce que التلميذ اول مرة باش نستعمل، واضح؟ Donc لهنا يعطيه create a student account، ريتها sign in with Google account or عندك deux possibilités. Donc اذا كان التلميذ عنده Google account كما دخلوا اغلبية الزملاء، لا اله الا الله محمد رسول الله، شكون اللي دخل؟ هو normalement ما جاتش معانا هي اليوم، مازالت ما دخلتش، déjà حاجتي بها يعني تشوف l'enregistrement. حصيلو فما زوز دخلوا بال mail نتاعهم وعادي هكاك. Sinon اذا كان التلميذ ما عندوش mail، مش نكتب انا اسم مرجي الصغير مثلا، باش نعمل هو compte به يوسف نتيرة. هنا هو يعطيك choose username، bon هو يعطيك n'importe quoi، نجم تكتب له انت جو، تكتب له جو كيف ال name ولا حاجة، جو فان. Create your account already exists، يعطيني حاجة اخرى. Donc نعمل يوسف بان create، موجود باقي جو. هنا يطلب التلميذ شكون عنده ميكرو يسكر s'il vous plaît. هنا يطلب التلميذ في password نتاعو، donc التلميذ باش يعطي password، فهمت؟ باش نكتب 1 2 3 4 5 6 n'importe quoi، نحط هنا 1 2 3 4 5 6 submit. وهذه لاحظتها يعني كي دخلت برشا مرات à chaque fois يطلبوا في new password، يمكن question de sécurité باش هكاك à chaque fois التلميذ يعني اذا متاكد اللي هو دخل بال compte نتاعو، فهمت؟ تعمل submit، يلقى روحه التلميذ هذايا اللي هو اسمه يوسف مطيرة، ها هو في ال classe اللي اني وقتها سميتها my first class. هاي ال classe نتاعي ذكرتوها، هذيك هي my first class. نمشي لل home معناتها ال page d'accueil نتاع ال classe هذيا. عندي لهنا library، نمشي ال home لهنا. ايش باش يعمل هنا؟ باش يعمل create a book. هذا ايش باش يعمل اول مره؟ create in this class a book، باش يعمل création، باش يعمل هكا. ما نعرفش باش نعملوا الحكايه هذيك نتاع peut-être في القصه the monster هذيك نكتبوا فيها اسمه هو save the kingdom. قاعدين ندخلوا في البنات نجوى. دخلتهم، انا دخلتهم هاني ليا ماشيش خدمه انا دخلهم كالعاده. لهنا تعرضنا الفيديو نتاع ال présentation، نجمو نفوتوها. صباح الخير. صباح النور، مرحبا. لاباس؟ لاباس. شنو StoryJumper ولا Genially؟ وينكم؟ رجعت شويه على StoryJumper على كل accès مع التلميذ، لقيت كيفاش ريت نفس الفازه نتاع ال Wakelet، تعطيه ال code d'accès وال mot de passe، تعطيه ال code وال mot de passe يدخل لل classe direct. اي تعطيه ال lien ولا تعطيه ال code؟ lien ولا كود؟ اي تعطيه ال lien والا كود، ويدخل هو بالكود والا يدخل بال شو اسمه زاده، يدخل lien بال mail، يدخل هو. هذا بتاع البارح تكملوا فيه اليوم. هذا بتاع البارح تكملوا فيه اليوم. save and exit. تبع معنا يا فدوى هذايا خاطر l'accès مع التلميذ باش نسجلوا في الحلقه من غير ما تقصوا على التسجيل، تتفرجوا عليه بعد في عقلكم معناها. donc هذايا اش عمل يوسف في ال classe نتاعنا. نمشيو ل home voilà، باش نلقى ال création نتاع يوسف، هو عمل قصه لهنا واضح. على فكرة البارح ما تعدتليش حكاية كيفاش عملنا invitation من classe ل classe الكل، خاطر انا عاملة حاجة اسمها synchronisation تاع les comptes Google. ال synchronisation هذيك ما خلاتش عملية ال partage des documents تصير correctement، دخلوا les comptes في بعضهم، فهمت كيفاش؟ donc شيء يمشي بال Google Classroom وشيء يمشي بال compte عادي، فهمت؟ فما as teacher فما لي لا، دخلت بعض. كيف نحيت ال synchronisation مشات لي، على ذاك علاش قلت لكم قيتها الحكايه شنو blocage كان من غادي. donc هنا finished، نجم نقولوا لهنا finished، هو ينجم يقول لا، معناها اذا كان ماهيش finished معناها راهو خدم ومازال باش يكمل. اذا كان عمل finished يعني ça y est c'est bon، يعني يبعثها بكا هو تو. نجم هو يعمل share voilà، share your book with your parents so they can buy a publisher. هنا voilà، I will ask my teacher how to do it يعني هنا. Voilà. Ça y est هذايا التلميذ دخل وعمل القصة نتاعو. أنا تو باش نعمل log out، باش نعاود login، باش ندخل بال compte اللي normalement عمل بيه. Bon دخلت برشا كونتات ان شاء الله ما نعرفش الفيسبوك والا ضالي نتاع مهدي هذايا دخلت بيه في بالي، هذا هو. باش نشوف ال library نتاعي، هاي my first class. Voilà، عندي لهنا ال people اللي دخلوا لل classe هذيا هما شكون؟ حذامي دخلت بالجوجل، جهينه دخلت بجوجل، واسماء عثماني دخلت ب Google. Mais يوسف دخل بجو 14 20، شفتوها كيش دخلنا؟ واني بيتي عملت نفس الحكايه وعملت story، دخلت as student لل classe هذيا زاده من شيره الاخرى، فهمت كيفاش؟ وهذايا ال link نتاع ال classe موجود هنا، وهذايا bon هذه ال astuce باش تنجم تبعث نفس ال lien لبرشا ناس، mais هذا هو منين خدينا ال lien. على كل حال هاو رجعنا لها الحكاية. نمشي نشوف توا student books. هذوما student books، هذوما اللي خدمناهم البارح مع بعضنا، وهذوما individual books، هذا اللي دخلت به اني as a student، وهذا اللي دخل به يوسف as a student زاده. كان لاحظتوش هذايا مكتوب عليه finished، وهذايا مازال not yet، يعني نجم التلميذ مازال ما كملش خدمته لهنا. donc اذا كان انت باش تعمل création في ال classe هذيا، راهي les books نتاع تلامذتك الكل باش تلقاهم موجودين لهنا بالاسم وبال indication est-ce que le travail est fini والا مازال en cours قاعد يصير. شفت avec la possibilité بالطبيعة انك لهنا تنجم تزيد ال students نتاعك à chaque fois، تنجم تزيدهم بال link هذاك، ماهوش بال شو اسمه بال Google Classroom. يعني هنا اذا كان باش تمبورتي توا، باش تمبورتي classe Google Classroom، هنا كيفاش نجم تستعملوا؟ اذا كان باش tu vas importer toute une classe، يعني تلامذة déjà دخلتهم في Google Classroom، مش تجبدهم الكل منا ضربه واحدة، ما تقعدش تلقط فيهم بالواحد بالواحد، déjà حاضره ال liste، يعني عندك انت خذيت les emails نتاعهم وحطيتهم في Google Classroom، خاطر باش تستعمل slide Google Slide، عندك utilité اخرى Google Classroom، ما عندكش كان StoryJumper. donc ما تقعدش تدخل في تلامذه في StoryJumper ودخل تلامذه في Google Classroom وفي في في كذا في كذا، تحطهم الكل في Google Classroom وتولي في StoryJumper تجبد la liste وكهو. donc نمشي ل import Google Classroom. بالطبيعة ال compte هذا انا normalement مانيش عامله فيه حتى classe، ما دخلتش بيه على Google Classroom. normalement يا اما مش يطلب مني نمشي نعمل sign in account، ولا مش يدخل يقول لي اعمل compte وكذا كذا. voilà ça va، هذه واضحة؟ واضحة واضح. به توا انا باش نعمل log out ونحب نشوف خدمة هندا توا فين تقيدت. ما هو البارحة هندا خدمة book normalement with Google account، انا عملت classe بال امبورتيت فيها les élèves اللي عندي في Google Classroom نتاعي اللي هي voilà هنا اللي هي Smart Class. voilà هي déjà دخلت على Smart Class. باش نشوف ال books نتاع Smart Class، هو الخدمة نتاع هندا، هذايا الخدمة اللي خدمتها هندا امس، خاطر هي elle a travaillé dans la classe Smart Class اللي تابعه ال compte هذايا. donc باش نلقاو عطيها الصحة، خدمة حلوة برشا. تصاور هذوما مادام أنس importés من عندنا، معناتها من عندك تنجم تحط تصاور كيما تحب. لا هذا خديت من StoryJumper وخديت من برا هكا ولا يا هندا؟ معناها موجودين à titre indicatif، كلهم موجودين في ال StoryJumper. ريت لهنا توا انت مثلا as teacher اللي عنده ميكرو مش يتكلم يسكر بالك، انا مش يتكلم. نسكر les micros لا. قلنا خلي الميكرو بالله. طبعا donc هنا as teacher هو توا l'élève normalement يتسمى بعث لي الخدمة as teacher، نجم ندخل ونعمل change لهنا، نجم ندخل ونبدل ولا نزيد ولا نعمل modification في الخدمة مع نتاع التلميذ نتاعي. donc مثلا هندا لهنا les pages هذوما خليتهم فارغين، نجمو نعملو لهم هنا delete هكا بال croix هذيك، OK زايدين خاطر هما، يعني باش تلقى روحك كلشي انت كان ناوية باش تزيد تكمل ما كملناهم. باهي OK. donc اذا كان حاجتك ب les pages كلهم هذوما باش تكمل فيهم خليهم، على كل حال حتى كان نحيتهم الكل نجم نرجعهم بال plus هذه à tout moment تنزيد les pages فين اني نحب. واضحة الفكرة؟ donc انا اش عملت لهنا as teacher j'ai eu accès للخدمة، هاو لهنا j'ai eu accès للخدمة نتاع l'élève نتاعي، نجم نجي لهنا نكتب comment. Send. Normalement هذه توصل لل élève، فهمت؟ Voilà، وتقرات 9 reads كيما ال vue نتاع الواحد، ال vue نتاع اليوتيوب هذيك نتاع الفيديو. مدام أنس. تقراها. Oui، نعم، تفضل. بالله تطلع لك كي يبدا élève présent موجود معاك مثلا في en même temps، كي تبدي انت تخدمي على StoryJumper وتلميذ دخل باش يعمل modification، يظهر لك؟ ما جربتيش انت عندها حاله ال compte نتاعك؟ Juste استناني دقيقة نحلو، راني حليت PC déjà. أنا توا هاني مع بعضنا، عطوني نحلو ونقول لك. باهي، خاطر لازم ما عادش ما نجموش نزيدو نبطاو، خاطر باش نتعداو الجينيا اللي جوهينة، مدام جوهين تستنى معانا، donc ما نجموش نزيد نطول اكثر، فهمت؟ كان تحبوا من بعد تبعثوا لي حتى بالواحد، اي ما يسالش في وقت. لا، ما يسالش، لا، خلينا. OK، juste بكري هندا قلت لي كيفاش باش ندخل اول مره. هنا باش نعمل sign up اول مره، مش ندخل بال login ولا Google account والا كذا، باش نحاول ندخل compte اخر كان لقيت هذايا، والا نحط n'importe quoi. هذايا ما دخلتش بيه je crois، هذا je crois ما دخلتش بيه، ما نعرفش. You already have an account. Do you want to log in into that account? Okay. Déjà خدنا بيه هذا. ناخذ حاجة أخرى. Juste على الضربة الأولانية بالكل كيفاش باش يطلبني لهنا في your birthday وكذا كذا. عيد ميلادي 19 ماي، هاكا باش تحضروا لي حاجة او توا باش نورطكم بالحاضر، ما جاتش مني، هاكا جات من عند ربي. ها ان شاء الله كل عام وانت بخير. كل عام وانت بخير. عايش. نحضرك Powtoon باهي ولا هكا StoryJumper في فات. حبينا لي résultat نتاع خدمتنا. كيما تحب، تتعلم برشا حاجات وكل. لهنا شفت، لهنا عطاك الكذا شيء. I'm a teacher and I want to use Story Jumper with my student in class. So إذا كان أنت teacher تكوشيها، إذا كانك ماكش teacher ما تكوشيهاش. واضحة هذه؟ كان أنت ال StoryJumper باش تستعملها في الدار مع أولادك، juste باش تستعملوها وحدكم معناتها. C'est pas la peine, you are not a teacher هنا. إذا كان as a teacher il faut cocher. وهنا بالطبيعة يعطيك، يطلب منك ال school name وكذا كذا. عربي Prep School. نعمل sign up. Let's start by picking a password for your class. Donc أول حاجة باش يقول لي حط password. Déjà ما نعرفش أصلا ال password تبدل ولا هي المحل. نكتب نفس ال password ميسالش. Create class. Are you using Google Classroom؟ شفتوها هذه؟ So إذا كان أنت باش تستعمل بال Google Classroom هنا حط yes. إذا كان no, c'est pas la peine. Donc تقعد تخدم بال méthode نتاع تعطي كود وتعطي mot de passe أكاهو، فهمت؟ À vous de voir. أنت في ال compte هذايا اللي تنجم تعمل، يكون عندك أكثر من compte، في ال compte اللي مش تدخل به، est-ce que tu vas exploiter Google Classroom مع StoryJumper, oui ou non؟ À vous de voir. فهمت كيفاش؟ نجم اني لهنا نقول no، في الحاله هذه مانيش باش نستعمل. OK, now add student so you will see the books they create. OK، لهنا شفت يعطيني كلمه باش نزيد توا التلامذه اني باش نسميهم تلامذتي. ريت باش نسميه الاسم مثلا بكري يوسف كذا كذا، باش نعطيه اسمه ونعطيه ال username نتاعو ونقول له add student. باهي. Will show you how to make a book. Now make a book. باهي هذه اي. مدام، عملتنا classe لينا احنا ولا لا؟ Normalement هذاك first class هي. انا خاطر توا جربت منه ومنه ومنه، لازم نرجع ننظم الدنيا الساعه. نعمل معاكم هكا علاش هنا. لا تو في ال courses online هذيك عندي compte يعني mail نخدم عليه هو نولي باش هكاك تبدا امورنا واضحة فهمت. So student هذايا okay student هذايا هو نجم نعملو edit، نجم نعملو ريموف، نجم نعملو reset password ونعطيه ال code d'accès نتاع ال classe هاو من هنا. وكيما زدت student هذايا نجم نزيد student as I want as I can as I want add student. Okay هنا نعطيه ال link يولي يدخل هو كالعادة يعطيني لهنا تسميهم انت تعطيهم user name وهو كيف يجي يدخل بك ال user name هذاك نتاعو الكل مش يطلب في mot de passe هو مش يصنعه mot de passe خاص به باش خدمته ما يمسها كان ال prof هكاك فهمت. ما يجيش صاحبه يدخل باسمه وال user name نتاعو. مدام انس اي ربي ال link منين نجبدوه للتلميذه؟ ها كيف نمشي people مش نلقى فيها اذا كنت دخلت معايا teacher as an administrator يعني مش يجري معايا la classe نزيدو لهنا. Sinon add student ريتها هذه add student كيف نعمل add student هذيا directement باش يزدي لنا معناها ما عملت شيء presque قعدت في نفس البلاصة شفتها. لهنا باش نعطيه ال link يا اما نعمل copy link ناخذ ال copy l'adresse du lien و copier coller اذا كان عندي accès الكلام بال Messenger ولا حاجة. Sinon نعطيه الكود هذا ونقول لهم راك باش تدخل storyjumper.com join class يكتب كيما كتبنا من الاول بكري وتعطيه ال password نتاع ال classe password نتاع ال classe هكا هو هذاك باش تعطيه هو يولي يدخل يولي هو يحط اسمه first name وال user name وكل شيء ويدخل بالحاجات اللي يحب عليها. كان انت تحب تتصرف فيها الحكاية هذه الحكاية تعملها من هنا add one student هيا يعطيك لما باش تسميهم بالطريقة اللي انت تناسبك de façon التلميذ يدخل يلقى اسمه موجود يلقى الدنيا كل مريحه juste هو مش يعمل mot de passe لروحه هكا. Oui صح واضحة الفكرة؟ واضحة واضحة Voilà هكا باش نرجع نسكر l'enregistrement توا على ال partie هذه.